السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير. انا هكا دايره، شتيوني هكا دايره. OK، هاد ال message كنصيفطو لخواتاتي. شوفوا خواتاتي، اولا كنبغيكم لان من دمي ولحمي اولا. ثانيا انا ما كيهمنيش تبغيوني نتوما ولا ما تبغيونيش. ثالثا انا بزاف وانتم اللي خصكم تعطيوني. شوف، العطي الله اولا. ثالثا ما تصنتوش البنات من صحاب التيك توك اللي كيسجلوا ويصيفطوا لكم. معلوم كنعايركم، هي كنقولها ونعاودها. نتوما شكون في خواتاتي عمر عاوناتني ملي كنت انا في المحنة هنايا وكنصبر وكنقول الصبر الصبر الصبر. تقول لي انا كنعايركم. شوف، اختي كبيره، اختي الصغيره، اختي كبر مني، انا ما كنعايركمش. عمر شي واحد معلوم كنعايركم حيت ولادكم قليل الادب، ونقول لكم في العالم كامل ولادكم عمر ولادي انا بنتي وولدي عمر ما قل الادب على خوالاتو. ولادكم قليل الادب، ولادكم ما مربيش، ولادكم بصح ما عقلتيش في 2017 ملي جيت بكيت؟ ما عقلتيوش؟ انا عاقلة على داك الشيء. وتقول لي نجي للمغرب، فين غنجي؟ فين غنجي عندكم اختي؟ نتوما عامرين مشاكل اولا. ثانيا باش صيفط لي اختي الصغيرة تقول لك بغات تورثني قبل الورث. اختي انا باقا عايشه، نجيو ناكلو نخريو ونعطيو ونصدقو ندير به اللي بغيت. OK، كل ساعة مصيفط لي ميساجات غنقول لك قبل هادمكم كاملات. انت هذاك اللي صيفط لي الاخر ال message ما نقول سميتك. اختي ملي كان وقع لك المشكل شكون اللي صيفط الفلوس؟ عندي الوراق، ما تصيفط عندي الوراق. انتوما ملي تسبقوا الا حرام، ملي نعطي انا شوية قالب. لا اختي، شوف، انا ما كنبغيش نهضر عليكم وكنهضر عليكم. حنا كنهضروا في التيك توك كاع المشاكل عائليه. انا المشاكل ديالكم قولوا لي اش درتيو فيا نهار عرفتكم. قولوا لي مشاكل مشاكل مشاكل، فلوس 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 فلوس. صدعت لي افكاري انايا كاع. انا بلا ما تبقاو تعيطوا ليا، حسبوني ملي كنت باقا صغيرة عطاني با الله يرحمه، عطاني في الرباط وكبرت في الرباط. انا الوحيدة فيكم اللي قاريه. بلا ما تصنتوا دوك القحاب ديال بناتكم. شكون فيكم وحده جات الراجل؟ واش كاينه شي وحده اللي والده مع صاحب خالتها؟ كاينه انا. شكون هي الاخرى؟ بلا ما نقول سمياتها. ملي نقولها واخا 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 واخا. قولوا لي يا اختي، يا ويل عيقتي واخواتاتي عيقتي. شوفوا، انا ما خدت حتى واحد. OK، نهار يوقع اللي كان اختي انا قانونيا، حيت انا با ما حيدنيش من الحالة المدنيه. الا حيدتي وانت ما اخت الوالد ديالي ما حيدنيش الله يرحمه. انا غنخلي ديالكم تطلعوا وتهبطوا وقودوا، راه ما تسحروا وتقودوا. انتم ملي كانت انا معذبة كنتيو معايا، وقودوا دابا قودوا كاملين. راه وليتو كطلعوا ليا في كري، وليتو طلعتوا لي عندكم هالمشاكل مشاكل مشاكل. ويجي يقول لك هذوك القحاب ديال انزكان، اش سميتو هذوك فاطمة ودوك قلاوي، ها ما شدي من عندي لا انت ولا راضية ولا قلاوي، ما شدو عندي كاملين. وتبعي القحبه تاع امك. واش نتوما خواتاتي ولا خوات فاطمة؟ ها انت فاطمه، ها ما شدي من عندي. سيروا ديو تبرقيق اختي الصغيرة واختي الكبيره. لا انتوما شدو عندي قاودوا.